ولكن جاءت الحقائق أيها الإخوة. قياسات حكم الله سبحانه وتعالى تختلف عن قياسات البشر. أنا حسن من قسم المسرح. انت حسن اللي تدور عليه، بس انا ما اريد اخسرك بالتحدي. أن الشعب العراقي عظيم اليوم مثل ما هو عظيم على مر التاريخ. فاطمة، ترى أنت ورطة، يعني الله يساعد اللي يتزوجك. انت غير. من باكر فاطمة بعد ما تداوم بالكلية. كلمة الحجي هي اللي تمشي بهالبيت. شنو عندكم مشاكل ويا اللي يصلي ويصوم؟ إذا أخذوني وعدموني إياها إلك أنت وأمي. اشرد الليلة، لا تظل بالبيت. انتوا الشروقيه تسموه ابو دعير. أنا من هسه دا أقول لك هذا الولد ما يفيدك. ما تدري وين راح؟ رحنا له للكلية وما أعرف شلون وصل له الخبر. ممكن يكون خائن اليوم بس مناضل بالمستقبل. اكو واحد يعطي فلوس البلد، الواحد ايراني. صدام وربعه مخلين على وجوههم قناع العلمانية. يعني حياتك اذا مو الك ولا الي ولا لاهلك، لعد المن؟ فاطمة، هذا طريق اختارته من زمان، لازم أكمل بيه لأن ما عندي خيار ثاني.